اقول علينا تمردوا قد ما كرمناهم، وين نحط ملح ويغزر وياهم؟ علينا تمردوا قد ما كرمناهم، وين نحط ملح ويغزر وياهم؟ شافوا روحهم واختلف ملقاهم، يمكن صوتنا هواي احترمناهم. على قد خطواتهم ندعي لهم بالخير، ورفعنا جفوف ايدينا وربك الطاهم. ومن سولفنا بيهم اصبح لهم صيت، لولانا ولا ينجاب طرواهم. اي والله انغلبنا وما عرفنا الزين، ضيعنا بسببهم ناس تسواهم. ايدينا الرايدتنا انمدت لنا هواي، وبسيف الرفض قطعنا يمناهم. عفنا المشترين وبيهم مكلبين، وانتظرونا قالوا وانتظرناهم، ولا كلمة صدق حظنا احنا هم كذاب، الحظ كلش طلع يشابه وياهم.